السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. تشمل الكائنات البحرية أعدادا هائلة ومتنوعة في أشكالها وألوانها وطرق معيشتها، وكذلك تختلف وظائف أعضائها وطرق تزاوجها وتكاثرها. والحيوانات البحرية هي مجموعة من الحيوانات التي تعيش وتقضي معظم حياتها في الماء. وهناك بعض الحيوانات التي تعيش وتتكاثر وتنتقل بين الماء والبر وتسمى البرمائيات. ومعنا في هذا الفيديو أكثر 15 من الكائنات البحرية الودودة والمحبة للبشر حول العالم. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 15. القرش المطرقة، أو القرش أبو مطرقة، وهو فصيلة من رتبة القروش، ويسمى بأبي مطرقة لأن رأسه يشبه المطرقة. وأسماك القرش ذات رأس المطرقة يمكنها اكتساح الفريسة بشكل أكثر فعالية، وقد يصل طوله إلى 6 أمتار ويزن 530 كيلوغراما. وعادة ما تكون رمادية فاتحة ولها صبغة خضراء وبطونهم بيضاء، مما يسمح لهم بالاندماج في المحيط عند النظر إليهم من الأسفل والتسلل على فرائسهم. ورؤوس المطرقة لها أفواه صغيرة بشكل غير متناسب مقارنة بأنواع أسماك القرش الأخرى. ومن المعروف أيضا أنهم يشكلون مجموعات تزيد عن 100 أثناء النهار، وفي المساء مثل أسماك القرش الأخرى يصبحون صيادين منفردين. وتأكل أسماك قرش رأس المطرقة مجموعة كبيرة من الفرائس، من الأسماك والحبار والأخطبوط والقشريات. وتعتبر زعانف القرش طعاما خاصا في بعض البلدان في آسيا مثل الصين. وفي ثقافة بعض البلدان القديمة والغريبة، يعتبرون أسماك القرش ذات رأس المطرقة آلهة البحر وحماة البشر، ويعتقدون أن بعض أسماك القرش المطرقة هم نفسهم أفراد الأسرة الذين ماتوا، وتم تجسيدهم في شكل سمكة قرش برأس مطرقة. وقرش المطرقة ذو طبع هادئ ولا يهاجم البشر في أغلب الأحيان، ويقترب الغواصون منه ويصورونه ويمرون بجوارهم دون أي تعرض لهم، ولكن يمنع استثارته بأي شكل من الأشكال حيث لا يكون مضمونا في رد فعله. رقم 14. الحوت الرمادي. الحوت الرمادي هو حوت باليني، ويأتي اسمه الشائع من البقع الرمادية والبقع البيضاء على جلده الداكن. والحوت الرمادي له لون رمادي داكن ومغطى بأنماط رمادية وبيضاء مميزة، وهي ندوب تتركها الطفيليات التي تتساقط عليه. وعادة ما يتم التعرف على الحيتان الرمادية من سطحها الظهري، والندبات والبقع المرتبطة بالطفيليات، ولديهم فتحتان على رأسهم، والتي يمكن أن تخلق ضربة مميزة على شكل قلب على السطح في ظروف الرياح الهادئة. ويتراوح طول الحيتان الرمادية إلى 15 مترا للبالغين، ويمكن أن يصل حجم الحوت الرمادي الناضج إلى 40 طنا. والحوت الرمادي هو حوت مسالم ومستأنس، وعادة ما يقترب من القوارب دون خطورة، ويسمح للبشر بلمسه وإطعامه والتودد له، ولا ينصرف طوال تحدث البشر له، وكما يصدر أصواتا عالية عند الاقتراب منه وملامسته. رقم 13. مانتاراي. أسماك شيطان البحر أو مانتاراي. ويحتوي جنس مانتاراي على نوعين، وهي شيطان بحر الشعاب المرجانية، وشيطان البحر المحيطي الضخم، وهما أكبر أنواع سمك الراي. ويصل عرض أسماك شيطان البحر المحيطية على الأقل إلى 7 أمتار، في حين أن شيطان بحر الشعاب المرجانية يصل عرضها إلى 5 أمتار. ومانتاراي لها رؤوس عريضة وزعانف صدرية مثلثة، وزعانف رأسية على شكل قرن تقع على جانبي أفواهها. ولديهم أجسام مفلطحة أفقيا وعيون على جوانب رؤوسهم خلف الزعانف الرأسية، وشقوق خيشومية على أسطحها البطنية. ويتحرك مانتاراي عبر الماء بحركات تشبه الجناح لزعانفه الصدرية، والتي تدفع الماء للخلف. وأفواههم الكبيرة مستطيلة الشكل وموجهة للأمام. ويجب أن تسبح المانتا باستمرار للحفاظ على مرور الماء المؤكسج فوق خياشيمها. وكان البحارة قديما يعتقدون أن مانتاراي يشكلون خطورة على البشر، ويمكن أن يغرقوا القوارب عن طريق سحبها من المراسي. وتغير هذا الموقف عندما وجد الغواصون حول خليج كاليفورنيا أنهم هادئون، ويمكنهم التفاعل مع الحيوانات. ولقد صور العديد من الغواصين أنفسهم مع المانتا. والمواقع التي تتجمع فيها أسماك شيطان البحر تجذب السياح. وتحظى مانتاراي بشعبية بسبب حجمها الهائل ولأنها سهلة التعود على البشر. وقد يتمكن الغواصون من الاقتراب ومشاهدة مانتاراي أثناء السباحة، ورؤيتها وهي تتغذى على العوالق التي تجذبها الأضواء. رقم 12. دولفين الأمازون الوردي.
دولفين الأمازون أو الدولفين الوردي هي دلافين نهرية تنتشر في أنهار أورينوكو في الأمازون، وفي البرازيل وبيرو وبوليفيا والإكوادور وكولومبيا وفنزويلا. ويشبه الدولفين الرمادي الشائع إلى حد كبير، ولكنه أكثر طولا ولا يملك زعنفة ظهرية، وعوضا عن ذلك يملك حدبة لحمية. ويمتلك الدولفين الوردي أسنانا تجعله يستطيع التأقلم مع الحياة في النهر، فهو يملك ما يقارب من 100 سنة، وتمكنه هذه الأسنان من أن يمسك بالفريسة بإحكام وقوة، فهي تسحق أي فريسة بسهولة. وللدولفين الوردي فم طويل يشبه فم التمساح، فهو يعد مثالي للعيش في النهر، وكما يعد صيادا محترفا. ويعد دولفين نهر الأمازون أكبر أنواع الدلافين النهرية، فقد يصل وزن الذكور البالغين إلى 185 كيلوغراما، ويصل طوله إلى 2.5 متر. ويكتسب البالغون اللون الوردي وهو أكثر بروزا عند الذكور. وأظهرت الدراسات أن دلافين نهر الأمازون الأسيرة أقل خجلا من الدلافين قارورية الأنف، ومع ذلك قد لا تظهر الدلافين في الأسر نفس السلوك الذي تفعله في بيئتها الطبيعية. فتقوم الدلافين الوردية بالاقتراب من القوارب والاحتكاك بها، وتلعب بالعصي تحت الماء ولا تمانع من لمسها ومصادقتها. رقم 11. خروف البحر. وخراف البحر هي ثدييات كبيرة مائية بالكامل، معظمها من الثدييات البحرية العاشبة، وتعرف أحيانا باسم أبقار البحر. ويبلغ طولها إلى 4 أمتار وتزن 590 كيلوغراما، ولها زعانف تشبه المجداف. ولون خروف البحر رمادي، وله جلد كثيف متجعد. ويمتلك خروف البحر شفة علوية كبيرة ومرنة وقابلة للإمساك وجمع وتناول الطعام. وخراف البحر لديها أنف أقصر من نظرائهم، وهي حيوانات ذو طبيعة منعزلة. وتقضي خراف البحر أغلب وقتها في الأعماق، وتطفو على السطح للهواء بانتظام على فترات تقل عن 20 دقيقة. وخراف البحر قادرون على فهم مهام التمييز، وتظهر قدرتها على التعلم المعقد. ولديهم أيضا ذاكرة جيدة طويلة المدى. ويسمح للبشر بالسباحة مع خراف البحر في منطقة فلوريدا، ومع خراف البحر الأسيرة في الولايات المتحدة التي سمح لها بالتفاعل مع البشر. وتبدي خراف البحر هدوءا شديدا، ولا تستثار أبدا تجاه البشر، مما جعل ذلك مناسبا بشكل فريد للبحث والتعليم حول خراف البحر. رقم 10. سمكة شمس المحيط. سمكة شمس المحيط، وتعرف أيضا باسم مولا مولا أو خفاقة البيض، وهي أثقل الأسماك العظمية وزنا، فقد يصل وزنها إلى 1000 كيلوغراما. وهذا النوع من الأسماك يعيش في المياه المعتدلة والاستوائية حول العالم. والسمكة تبدو للوهلة الأولى كأن نصفها الخلفي مفقود لعدم امتلاكها الزعنفة الذيلية، فشكلها يشبه رأس سمكة مع ذيل، وجسمها مسطح أفقيا. وتمتاز السمكة بأن زعانفها الصدرية صغيرة ودائرية، وفمها صغير وصعب الإغلاق، وعيونها صغيرة مقارنة بحجم جسمها، وأسنانها ملتحمة لتكون ما يشبه المنقار. وتتغذى سمكة شمس المحيط على قناديل البحر بشكل رئيسي، بالإضافة إلى الكائنات البحرية الأخرى مثل الأسماك والقشريات. وسمكة شمس المحيط غير مؤذية للإنسان، ولكن لحمها قد يحتوي سموما. ورغم هذا تعتبر هذه السمكة وجبة طعام شهية في بعض أجزاء العالم. وغالبا ما تسبح أسماك الشمس في المحيط بالقرب من السطح. وأحيانا يخطئ البعض بالتمييز بين الزعانف الظهرية البارزة مع نظيرتها في أسماك القرش. ويمكن إطعام أسماك الشمس الأسيرة بكل سهولة. ويمكن تعليم أسماك شمس المحيط الاستجابة للهدف العائم ليتم إطعامها، وتناول الطعام عن طريق حامل الطعام أو من أيدي البشر. رقم 9. قرش الحوت. القرش الحوت هو قرش بطيء الحركة يتغذى بالترشيح، ويبلغ طول أكبر حوت قرش معروف حوالي 19 مترا. ويحتل القرش الحوت عددا من سجلات الحجم في المملكة الحيوانية، خصوصا كونه أكبر الفقاريات الحية غير الثديية. ويتواجد القرش الحوت عادة في المياه المفتوحة للمحيطات الاستوائية. وتمتلك القروش الحوتية أفواها كبيرة للغاية. وعلى الرغم من حجمها الضخم، إلا أن أسماك القرش الحوت لا تشكل خطرا على البشر، فهي سهلة الانقياد، وأحيانا ما تسمح للناس بلمسها، في حين يبدو صغير هذه الأسماك وديعا ولا يمانع في ملاعبة الغواصين، بالإضافة لإمكانية التقاط الصور معه تحت الماء وهو مستمتع تماما. رقم 8. حوت البلوغ الأبيض. حوت البلوغ الأبيض، والذي يسمى أيضا باسم الحوت الأبيض أو البلوغة، وهو من رتبة الحيتان في المنطقة القطبية الشمالية وشبه القطبية. ويشار إليه أحيانا باسم كنار البحر بسبب أصواته عالية الحدة. ويتكيف الحوت الأبيض للعيش في القطب الشمالي، كونه يمتلك خصائص تشريحية وفسيولوجية تميزه عن غيره من الحيتان.
ومن بين هذه الخصائص اللون الأبيض الذي يغطيه وغياب الزعنفة الظهرية، ويمتلك نتوءا مميزا في مقدمة رأسه. وهذا الحوت لديه جسم قصير وممتلئ ويمثل الشحم نسبة كبيرة من وزنه. وتعد البلوغة واحدة من أكثر الحيتانيات التي يتم صيدها بهدف الأسر، فهي محبوبة لدى الجمهور بسبب لونها وتعبيراتها وحركاتها، وبسبب صريره وصراخه وقرقرته عالية الحدة. ويمكن رؤيتهم يلعبون باستمرار ويطلقون أصواتهم ويسبحون حول بعضهم البعض. وكذلك قيام الحيتان البيضاء بتقليد بعضها البعض وتقليد البشر، كما يظهرون قدرا كبيرا من الفضول تجاه البشر، وكثيرا ما يقتربون منهم ويداعبونهم ويقلدونهم، وغالبا ما يسبح بجانب القوارب ويلعبون أيضا بالأشياء التي يجدونها في الماء. رقم 7. أسد البحر الكاليفورني. أسد البحر حيوان بحري يشبه الفقمة، وسمي أسد البحر لوجود عرف حول رقبة الذكور يشبه لبدة الأسد. وهو حيوان من زعنفيات الأقدام، موطنه ساحل كاليفورنيا وجزر غالاباغوس والساحل الياباني، وعادة ما يألف المياه الساحلية. ويبلغ طوله حوالي 240 سنتيمترا ويزن حوالي 280 كيلوغراما. وأسد البحر يتميز بفتحات أذن خارجية وسيقان أمامية طويلة وعرف بارز كبير. وله القدرة على المشي على 4 وشعر قصير كثيف وصدر كبير. ويستهلك أسد البحر كميات كبيرة من الطعام في المرة الواحدة. وله القدرة على الغوص إلى أعماق كبيرة. وتتحكم أجسام أسود البحر في معدل ضربات القلب وتبادل الغازات. ويعتمد أسد البحر على الأسماك كمصدر للغذاء. وكان الوجود البشري والأنشطة الترفيهية البشرية يمكن أن تسبب الاضطراب لأسود البحر، وأحيانا تتخلى عن مواقعها وتقليل الوقت الذي يقضيه أسد البحر في الخروج من الماء. وكانت أسود البحر دائما جاذبة للبشر بالتقارب معها، والتقاط الطعام والقيام بالحركات النادرة التي تؤثر تركيز المشاهدين. وفي أستراليا يقع أحد المواقع الرئيسية لمشاهدة أسود البحر في محمية جزيرة كارناك الطبيعية غرب أستراليا. ويستقبل هذا الموقع السياحي أكثر من 100,000 زائر، والذين يمكنهم مشاهدة ذكور أسود البحر وهي تنطلق إلى الشاطئ، ويقتربون منها ويلتقطون الصور التذكارية. وتبدي أسود البحر دائما تعاونا وألفة مع البشر. رقم 6. أخطبوط الشعاب المرجانية. أخطبوط الشعاب المرجانية يمكن أن يتغير من اللون القرمزي إلى الأخضر. ويعيش أخطبوط الشعاب المرجانية في منطقة البحر الكاريبي في المياه الدافئة، حول بيئات الشعاب المرجانية وقيعان البحر العشبية والصخرية. وهو ليس حيوانا اجتماعيا ويبقى على مسافة آمنة من الأخطبوطات الأخرى. ولمزيد من ردع الحيوانات المفترسة يمكنها إخراج الحبر لإخفاء هروبها. ويتغذى أخطبوط الشعاب المرجانية على السرطانات والروبيان والكثير من الأسماك. ويعتبر مثل معظم الأخطبوطات الأخرى ذات الذكاء الشديد. وتعتبر قدرة الأخطبوط على تذكر مكان تواجد العدو والابتعاد عنه سمة ذكاء قوية. وعلى الرغم من أن هذا الأخطبوط لا يعتبر عدوانيا جدا، ويظهر صفات المفترسات وآكل اللحوم، ولكنه في كثير من الأحيان يبقى قريبا من البشر ولا يظهر عدوانية تجاههم. وكما يمكن للصيادين لمسه وتقديم الطعام له وتصويره. رقم 5. القضاعة أو ثعلب الماء. والقضاعات هي ثدييات برمائية وآكلة للأسماك وغيرها من الطرائد المائية، لكنها تأكل أيضا ضروبا أخرى من الطعام مثل اللافقاريات والطيور والثدييات الصغيرة. وتنتشر ثعالب الماء في جميع أنحاء العالم تقريبا، ويوجد منها 13 نوعا وينتمون إلى 7 أجناس. وكما يوجد أحد أنواعها وهو بحري بالكامل. وتسكن ثعالب الماء في جحور تقع على ضفاف الأنهار. ويطلق على مجموعة من القضاعات اسم الصاخبون للإشارة إلى طبعهم المرح غالبا. وتمتلك ثعالب الماء جسدا طويلا نحيلا وأطرافا قصيرة نسبيا، وكفوف ثعالب الماء ذات أغشية بين الأصابع. وكما تمتلك معظمها مخالب حادة على قوائمها. وكلها عدا القضاعة البحرية تمتلك ذيولا عضلية طويلة. وللقضاعات طبقة من الفراء العازل شديد النعومة تقع تحت الطبقة الخارجية من شعرها، وهي تؤدي إلى حجز طبقة من الهواء لتبقي هذه الحيوانات جافة ودافئة تحت المياه. وثعالب الماء حيوانات نشطة للغاية، وتطارد فريستها في المياه أو تبحث عنها على ضفاف الأنهار والبحيرات، وتغوص وتسبح فيها عندما تسعى وراء طريدتها. والقضاعات حيوانات لعوبة، وهي تبدو وكأنها تظهر سلوكيات معينة لمجرد المتعة. وتختلف التركيبة الاجتماعية باختلاف النوع الذي تنتمي إليه هذه الحيوانات. وبعضها حيوانات مستأنسة ويمكن تربيتها في الأسر مع توفير الظروف الملائمة لها. رقم 4. السلاحف البحرية.
السلاحف البحرية حيوانات زاحفة من رتبة السلحفيات، وللسلاحف البحرية فكان قويان حادان عديم الأسنان. والسلاحف البحرية توجد بالبحر المتوسط والبحر الأحمر، وتتواجد أيضا في جميع محيطات العالم فيما عدا المحيط المتجمد الشمالي. وتعتبر السلاحف البحرية الجلدية ذات الظهر أكبر سلحفاة بحرية، فقد يبلغ طولها من 2 إلى 3 أمتار وعرضها من 1 إلى 1.5 المتر، ووزنها يصل حتى 700 كيلوغراما. والسلاحف البحرية هي زواحف تتنفس الهواء ولها رئتان، لذا فهي تطفو على السطح بانتظام للتنفس. وتقضي السلاحف البحرية معظم وقتها تحت الماء، ولذلك يجب أن تكون قادرة على حبس أنفاسها لفترات طويلة. وتعتمد العديد من المجتمعات الساحلية حول العالم على السلاحف البحرية كمصدر للبروتين. وغالبا ما تحصد العديد من السلاحف البحرية في وقت واحد، وتبقيها على قيد الحياة على ظهورها لحين الحاجة إليها. وتجمع بعض الشعوب الساحلية بيض السلاحف البحرية للاستهلاك. والسلاحف البحرية هي هادئة للغاية، وتسمح للغواصين بالاقتراب منها ولمسها وربما ركوبها في بعض الأحيان. وقد يتم استئناسها في المنازل الخاصة وفي الأسر بسبب طبعها الهادئ. رقم 3. الدلافين قارورية الأنف. الدلافين قارورية الأنف هي أكثر أفراد عائلة الدلافين المحيطية، وتعيش الدلافين قارورية الأنف في البحار الدافئة والمعتدلة في جميع أنحاء العالم، وتوجد في كل مكان باستثناء منطقة القطب الشمالي ومنطقة الدائرة القطبية الجنوبية. وتم إجراء العديد من الدراسات حول ذكاء الدلافين وتقليدها للبشر، واستخدام اللغة الاصطناعية وتصنيف الكائنات، وقد أدى ذكاؤهم الكبير إلى التفاعل مع البشر. واكتسبت الدلافين قارورية الأنف شعبية من عروض أحواض السمك والبرامج التلفزيونية، وكما تم تدريبهم من قبل الجيوش لتحديد مواقع الألغام البحرية، أو الكشف عن الغواصين الأعداء وتحديدهم في بعض المناطق. ويتعاونون مع الصيادين المحليين عن طريق دفع الأسماك إلى شباكهم وأكل الأسماك التي تهرب. وتمتلك الدلافين قارورية الأنف ثالث أكبر مستويات دماغية من أي حيوان ثديي على الأرض، والتي تساهم على الأرجح في ذكائها العالي وذكائها العاطفي. وعادة ما يكون لون الدلافين قارورية الأنف رمادية داكنة، وتظهر الدلافين ذات الأنف الزجاجي في فلوريدا شكلا نادرا من الزينة الذاتية. فتقوم الدلافين بتزيين نفسها بالعشب تقليدا سلوكيا للبشر، وفي بعض الأحيان يقومون بإنقاذ الغواصين المصابين عن طريق رفعهم إلى السطح. رقم 2. الثعبان البحري موراي العملاق. ثعبان الموراي العملاق هو نوع من ثعابين الموراي البحرية، ويصل طوله إلى 3 أمتار ووزنه إلى 30 كيلوغراما، ولونه بني أو أسمر مع وجود بقع سوداء كبيرة تشبه بقع النمر. وينتشر الموراي العملاق على نطاق واسع في منطقة المحيطين الهندي والهادئ، ويعيش في البحيرات وعلى المنحدرات الخارجية للشعاب المرجانية. والموراي العملاق هو حيوان آكل للحوم وليلي، ويصطاد فريسته داخل الشعاب المرجانية. ورغم أنه حيوان انعزالي ويعيش في الشقوق بين الشعاب المرجانية، إلا أنه تم الاقتراب منه والتصور معه ومصادقته. فقامت فاليري تايلر وهي غواصة ومصورة تحت الماء، وتشتهر بكونها خبيرة في أسماك القرش. وكانت إحدى أكثر تجاربها الفريدة هي إقامة صداقة مع ثعبان البحر الموراي العملاق. وفي حين أن ثعابين الموراي تبدو مخيفة وعادة ما تكون خجولة للغاية، وهي أيضا دفاعية عن منازلها، مما يجعل هذه الصداقة فريدة من نوعها. ولكن قابلت فاليري لأول مرة الثعبان المرقد تحت الماء في إندونيسيا، ولكنها لم تكن ودودة مع زائرها البشري في البداية، إلى أن تطور الأمر لصداقة دائمة. وبدأت سمكة الموراي تقترب من فاليري وتبحث عنها لتدليكها أو لمسها، ولا تزال سمكة الموراي تتعرف على فاليري وتندفع لعناقها عند رؤيتها. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات، تشجيعا لنا لنستمر في إنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. سمكة كوبودي. سمكة كوبودي وهي اللبروسية غنمية الرأس، وقد تسمى سمكة رأس الغنم، وهي نوع من أنواع فصيلة اللبروسية، وموطنها الأصلي هو المحيط الهادئ، وتسكن مناطق الشعاب الصخرية في شبه جزيرة كوريا والصين واليابان، وتتواجد دائما بالقرب من الشعاب المرجانية. ويبلغ طول سمكة كوبودي ما يزيد عن المتر، وأكبر وزن مسجل لها هو 15 كيلوغراما. ويعتبر هذا النوع أحد أنواع أسماك الطعام في بعض المناطق.
ويظهر الذكر البالغ بنية بدنية خاصة جدا مع ذقنه المنتفخة وجبهته غير المتناسبة. ومن ناحية أخرى لدى الإناث نتوء أقل وضوحا إلى حد ما وتتميز بألوان أكثر إشراقا. والإناث أكثر خوفا من الذكور فهم يعيشون مختبئين في الشقوق. وتم تصوير سمكة كوبوداي في عام 2016 مع طاقم تصوير ياباني تحت الماء. وتم الاقتراب من هذا الحيوان الخجول. وتمكن المصورون من قضاء المزيد من الوقت تحت الماء مع كوبوداي. ولقد تصادق رجل يدعى هيرويوكي أراكاوا من تاتياما مع سمكة كوبوداي. وأقام صداقة معها منذ 25 عاما. وأطلق عليها بوريكو وتم التقارب بينهما على مر الأيام. وكان أركاوا يقوم بقضاء الوقت الطويل مع سمكة كوبوداي تحت الماء. وكانت سمكة بوريكو تبدو وكأنها صديقة مقربة لأركاوا. وتسمح له بلمسها وحتى تقبيلها. وكان يشعر بإحساس هائل بالسعادة لأنه تمكن من الوصول إلى مخلوق شديد التقلب مثل كوبوداي. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا. ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.